عيني ابو حسان، سوي لنا ال Charger هاي، رتب لنا اياها، الولد راح يجي الكامارو. اي والله. محمد، انت وين؟ انا قلت ابو حسان، محمد قلت اني. تعال تعال محمد، تعال. اقول لك محمد. زين. تعال تعال حبيبي تعال. شنو؟ شو بالله، احكي شوي، احكي. هذا صوتك حلو ينسمع، ايش بيه؟ إيه. تعال حبيبي تعال. جايك. يلا تعال. اكتشفت اكو شخط بهاي السيارة. يومك ابو حسان، فشلتنا. تعال، هذا الشخص من شخص البوغاتي؟ ها؟ والله ما ادري. لا تدري، هسه ليش تخلوني ارجع الكاميرات؟ وتدرون من ارجع الكاميرات تصير ابو كام منو؟ ابو حسان ابو. تم الفصل واقف، ما ادري من هذا الدق عليه. منو هذا الدق عليه؟ رقم غريب. والله ما ادري. عفاني. والله. قد نهاية الرقم؟ الرقم ما ادري راح. يلا من يدق عليه مرة الاخ نجاوب. ايدك. ما انا. الو. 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 تفضل يا حبيبي. شلون الصحة؟ الله يسلمك، تفضل وياك معرض ابو شوارب الشهير. حبيبي وحبيبي، انا جيتك من طرف شخصية انت تعرفها. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اي. ما اقدر اقول لك بالموبايل لان الخط مراقب. اي no بربر. تمام، انا جايك للمعرض، تمام؟ رايد لي كم شغله من عندك وتفيدني وانا همين افيدك بيها. اي no problem، no problem. تمام تمام، جايك قادم يا صاحبي. قادم، اهلا وسهلا. بالمعرض موجود، المعرض الاول، المعرض الثاني ما تمام. ايه. تمام. لان هذا تدري لازم اتواجد بيه، بعده جديد وهاي. تمام تمام، جايك لاند كروز اني. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. تمام صاحبي، تمام. حبيبي حبيبي حبيبي. يا الله. محمد. ها. محمد. ها. محمد. البوغاتي منو شخطها محمد؟ ابو حسان. ابو انت ليش ابو حسان؟ يعني ليش لين رجال طيب وفقير وهاي؟ والله يا اخي شخط قوي، ليش هيجي ليش؟ شلون هاي سالفة؟ راح توازونا، راجع الكاميرات، والله حرجع الكاميرات. حجي افجر لك اياها وترتاح. تفجر لك، تفجر لك، تعب سنين هاي مو هيش. تعال تعال انت. في ناس صوت برا. والله ما ادري، نطلع ونشوف. شوفه ابو حسان، شوفه شوف شوفه. والله ابو حسان فولت ابو حسان. يعني انا لو بدي غير تدري شنو، اخذك الارقى مستشفى اسوي لك هذا اللسان مالتك المعقود، ما ادري ليش. يا عين ابو حسان، شوف اتعلم منه ابو حسان، اتعلم اتعلم اتعلم. ابو حسان لك هذا الشهر مني 4000 دولار. والله العظيم 4000 دولار. السلام عليكم. ابو حسان شوية صوته خطير لسانه يعني هذا معقود. عيني وعليكم السلام، اهلا وسهلا، يا هلا بالحكومة. شلونكم شباب؟ اهلا بالحكومة، يا هلا. شلون الصحة؟ يا هلا. طبعا من رخصتكم شوي بس رايد ابو شوارب. ايه خادم خادم، تفضل. تعال اخوي شوي. تفضل تفضل. وين نطلع برا؟ هي شوي. يا خاف مندس انت، شو شايل مسدس، خاف تقتلني. تعال تعال. ما اطلع ما. محمد. بس انا يا اخوي حضر ال BKC، حضر ال BKC. لا لا ما حاجة ما حاجة. احلى BKC. تعال حضر، اطلع لي تعال جوا شوية صاحبي. تعال. لا شلون تعال لك، تعال لا يقتلني. تعال تعال، تعال تسمع كلامه. تعال غير نتفاهم يابا، تطلع حرامي شيء. هاي بين قوسين الجنطه اللي شايلها اني اللي ورا مليانة فلوس. جايك من طرف منو؟ طرف منو؟ والله ايوه هو دزك. اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. لا نامنوا امان، نامنوا امان. انا عمو على الموتشي، انا على مود اي شيء يصير هاي، ولهذا قلت لك انا بالخط انا مراقب. تعال تفضل تفضل المكتب، تعال يا معود، تعال تعال، يا اهلا وسهلا. محمد ضم السلاح، محمد ماكو شيء. هذا شخص عزيز والدزه عزيز. حبيبي وحبيبي، على راسي على راسي هو العزيز. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. تفضل تفضل ارحب. محمد حبيبي حبيبي. محمد ربع على السريع، ربع عرق وزرزورين. okay نص نص. يلا بسرعة حليب اصبع، حليب اصبع اخوي اخوي بسرعة. يلا يلا يلا. لك شو انت تضحك هواي بابا، روح جيب لنا. تفضل تفضل تفضل. ارحب ارحب، نور واشرق المعرض والله. حبيبي حبيبي، النور نورك. يا هلا يا هلا، تفضل تفضل. يا عمري انت، يا عمري. وين تفضل؟ هنا العفو، هنا بس شوي عندي هذا مستعجل شوي، تفضل. لا عادي، فداك فداك. وين؟ اوقف، هاي حمامات، هاي خالي حمامات، يعني مو هذا معرض جديد. عيني حقك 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 بهاي الشيء. تفضل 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 تفضل. لا هنا المنزع، اوقف. okay okay. والمعرض جديد، نسدي عين الباب. شوف لك اي غرفة تقعد بيها جايك. هذا المكتب، تعال تعال. هذا المكتب، يا الله. استريح استريح، تفضل تفضل، اقعد هنا ابد والله، تفضل. عمرك. لا يا قلبي، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. نعم يا صاحبي. يا الله يا الله. شلونك؟ شلونك، اخبارك، امورك؟ استريح اخوي استريح. ليش هيك قاعد ثاني؟ استريح. عادي عادي عادي، استريح بس شوي، عندي هاي المفصل يوجعني. عادي فداك فداك. الله يسلمك. لا والله اخوك الموضوع مو مال قاعد، الموضوع مستعجل حيل والله. امرني امرني خادم يا معود، وراك يجي النص والهاي شلون مستعجل، ما تقول لي. لا هو هاي خليها بالليل، انا اتعلل عليه. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. الموضوع باختصار، الشخص اللي دزني عليك رايد له موكب كامل. موكب كامل عليك انت بالذات. اي تمام خادم، لان يعرف سياراتك ويعرف انه ما به لا ضربه لا شيء، تجي محموله مكفوله من الوكالة. حلو حلو. لا خادم، انا خادم، انا تدرون بي مشهور معروف عبر القارات بالسيارات التزويديه الفوليه. اي نعم. اي نعم. خادم نعم. مدرع. اي هو مو مدرع، احنا رايدي عادي تمام، واحنا من يمنا احنا ندرع على شكل اللي احنا نريده. ليش ما تخلينا اصفح لك وحده؟ لا مو هو شكل بباله يريد يسوي. يا خادم. اي نعم خادم خادم، تفضل وياي اشوفك القطع. تعال تعال. اوقف قبل كل شيء. السعر ما نتفاهم حجي، ما نختلف. لا لا مو افضاله هواي علي. انا رايد لسيارتين الي والمرأة، تعرف سهلة النسوان وهاي السيارة وهاي نشقشق بيهن. سهلة خالد. التاكسي يعني تشتغلون بيهن؟ لا مو تاكسي معود. سيارات نشقشق بيهن، مو هاي اللي تشقشق بيهن. هذا شنو راح شربه؟ شو انت جاي ماكو كل شيء، ماكو شيء بيدك. لا هاي بيره شوفها. لا عيب بابا، عيب عيب. شنو قلت لك جيب لي بيب. سحر مطعوم هذا، سحر. اوف عم خزيتني محمد. تفضل تفضل، خزاني هذا حبيبي. والله اعذرنا شوية صغير بدنا نخرجه يعني. لا لا عادي فداك فداك. يا اهلا وسهلا يا اهلا. ادري شوية ياثر التعب والارهاق. اي نعم نعم حقك. هاي قال لك منوع لو قال لك اريد قطعه واحدة؟ لا هو قال لي رايد اثنين، رايد سيارة هو يكشخ بيها. ايه. واربع سيارات حراس. ايه سهلة عيني للكشخه. تعال هاي اوف، هاي لا رولز ولا ما ادري ايش. تعال الكشخه انا ادري بيه. شايف هاي؟ راح يكيف عليها. هاي ال G-Class عيني، مو هاي راح اعطيك اياها لا. يومين راح تجيني وحده برابوس اختها، بس شنو برابوس؟ التزويد. نعم. يعني من اقول لك من carbon fiber على كل الامور الدمبلكسيه الرفاهية. حلو؟ حلو. باقي سيارات الحماية تعال. تعال حج. هو انا ادري ترى ما يركب بس عالي. اي نعم. قال لك بس عالي. هاي ليش اختاريت لك هاي يعني الرولز؟ يعني؟ اي نعم. شوية يعني بتجي بلاد بيها طبقه مال درع، بلاد تجي. اي قصدك التصفيح اللي جوا. اها بلاد. اي نعم. انتم تضيفون عليها شغلات، تدرون انتم بعد شغلكم يعني. بس هو دز لي صورة السيارة مالت الحماية، دز لي اياها صور سيارة. شنو هي؟ يا هي. اوقف هسه شوف. يا هي والله شوفني. شوفني يعني شوفني. هاي كاتب لي لا تنسى اهم شيء سيارات الحماية. ومن عندها يفضل ان تكون لاند كروز. لاند كروز وصل. اي نعم. وصل سيارات الحماية. وصلت تعال. تعال حج تعال. عندي كويتي. الكويتي معروف. ما يعني معروف ما يتعرف. تعال تعال. حلو. شيء قدامك انت. هذا راح يكيف عليها. شيك. شوف انت بعينك. حلو، بيها شاشة، نظام عقل يعني الكتروني بيها. لا لا مفوله مفوله. حج 13 فول الفول ما اقول لك. حلو. اي. يعني زنبلك هذا اللي ورا الجاي سوى هذا. لا هذا هو شوي هيك يعني ظاهر شربه بالهذا. اي. حمودي لك حمودي اقعد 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 يلا. شوي صغير يعني ما اقدر اعيط عليه. لا عادي يستغرب ويقوم من عندنا. اتهم قلبك كبير اتحمله. لا عادي عادي فداك فداك. اي بيش هذا؟ حجي ماكو بيش، تاخذ وتروح. فدوى لعمرك. لا احنا كل شيء بحقه. لا ما انا وياه السعر انا وياه. لو هو داز فلوس وياك شنو؟ هو داز وياي فلوس. اي بس هو قال انا كراميه من عندي إله، لان هو صاحبي وعزيز علي وفتح معرض جديد، راح يعطيك بونس. فوق الفلوس راح يعطيك اكراميه من عنده $50,000. والنعم منك ومنه والله، ما تقصروا ما تقصروا. فدول عمرك الله يسلمك عمرك. بوع لا موضوع عن محمد. لك محمد. محمد استاذي عيني جهز لي 4 قطع، جهز لي 4 قطع عيني من هاي وقطعه يجي يستلمها. اي وقطعه G-Class نفسها بس هاي باوع برابوس. بس عيني مو قبل توصل، يعني البرابوس تتاخر ترى يومين مثل ما قلت لك، يومين 3 4 عادي. ايش قد ما تتاخر خد تتاخر، هو قال له مطلق الصراحة. حلو وبعد يدري بيه بالمواعيد. عيني محمد 4 ايام لك تجهز 4 قطع من هاي عيني، ووحده برابوس اللي موصين عليها الي، بس ما يخالف الطهيه. ابو حسان عيني اخويا بطل انت $2000، وهذا قصته خير علي والله، قصته خير علي. الله يسلمك ابو حسان. عيني هسه نرجع لسيارتك وسيارة المرأة. اي هنا المشكلة، عندي قطعة الك، انت قلت لي مو تاكسي؟ لا سيارة. تعالوا يعني كونك شخ بيها. تعالوا ابو محمد المعرض امانة يمك، وهذا محمد دير بالك عليه لين خطيه شرب ما يدري، يعني ما يدري ايش يسوي. تعال عيني تعال. يا الله يا الله تعال. معرض يمكم امانه امانه. عيني تعال تعال خل نشوفك السيارة مالتك هسه، نبلش بمالتك حجي. المرة بعدين نشوف لها سيارة okay، بس هسه انت اهم شيء تعال تعال. شنو رايك انت بالعالي؟ انا العالي عشق العالي. حلو مو حلو؟ عندي وحده لك قطعه. اي قطعه ما تصير اختها. هاي محمد وين؟ محمد وين خليت السيارة محمد؟ هناك هناك. وين؟ على الشارع على الشارع. ليش على الشارع؟ غير تطبب هنا. يلا هذا مبين واسطة انت جايبه. لا مو واسطة، شوية يعني دنخرجه. هذا متعب اهله بالبيت، قلت لهم دبوه يمي. محمد وين خالها محمد؟ وهذا خطيه من عيط عليه يقوم يبكي وهاي. اي تدري بي يعني مشاعري ملهفه. وين؟ اكو واحد هناك يحطها؟ ولا انت وين جيت وياي؟ امشي كمل، قلت لك امانه المعرض يمك، امشي معود امشي طب جوت. ارجع لورا ارجع جوا. يلا امشي. عندك هنا. فطير. فطير اي فطير خطير. حجي ضم المسدس منو امان انت وياي ترى. ما يخالف كل شيء. شايل لك الدنيا كلها ترى. لا حتى الجيب مالتي زودته، باع ايش قد ياخذ اسلحة؟ شو تريد شايل، كل شيء موجود. بس اريد اعرف وين ضمهم، بالبنطلون لا وين؟ بالجيب هذا الورق كبرته، شو با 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 شايف لك هيك G-Class بحياتك؟ باوع لي. باوع لي. باوع لي، قطعه فريدة نادرة. يعني شكو قطعه تشوفها يم اصعد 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 اصعد. هاك عايف السيارة مفتوحة النوب. سمعك شوية سمعك. يلا روح. اسمع. عاش. اسمع التيربو. عاش. ارحب، دا اقول لك هاي الا خيال يلا يعني. لا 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 مبين. هاي عادي زايدة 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 نعوضهم بعدين، الا خيال. روح. ارحب، حجي ما يسيطر عليها يعني. بس انا لما عندي اجازه سوق مدنية اندكليشيه ما يعطوني هاي السيارة. شنو رايك؟ شنو رايك؟ حلو حلو. ليش هذا الوحش؟ لا حجي هذا يعني خاف تنصدم بالسعر انا على مودك. من الاخير قول. والله تنصدم. قول اخيك دفيع. هاي يابا 50 قطعه بالمدينة فقط. يعني اسمعني؟ اي وياك. دا احسك قمت تبلعم. لا لا وياك. اي 50 قطعه، السيارة اصلها drag. يعني هذا الورا كله drag، حلو؟ المميز بهاي السيارة ما حد يقدر يشتريها الا يعني الثقال الثقال. اي نعم. اي عيني هاي من الاخير. اي وانت من طرف الاحبة. اي هاي سعرها تعال سوق. سعرها 4.25. 4.25؟ اي دولار ما ينزل. 4,250,000 دولار. ايه ابد ما ابي ما ابي لا ما ابي اقول لك سد بستها يا دوب يعني يا دوب. يعني هذا الوحش. ايش عبالك؟ عندك الغراض مالتها، اسولف لك على الغراض، اطلع بينا على السريع، اطلع بينا على السريع على السيطرة وروح. عندك الغراض مالتها شنو حجي؟ اي قطعه تعطل بيها serial، ما ادري series، ما ادري شو اسمه. اي هذا تدز لي اياه، اي بي number رقم. اي الا يتاكدون انت المالك الشرعي للسيارة، يلا يدزوا لك القطعة. هذا شيء حلو. البراغي، عندك البراغي. اي عليها الرقم. حتى البراغي. حتى البراغي. لا حلو حلو. سيارة الضمان مالتها 10 سنوات، حلو؟ بس لين انا طلعت بيها اعطيك بيها ضمان 6 اشهر. حلو. اي 6 اشهر. 6 اشهر. غيرها ما اعطي. وانت من طرف لحبه اقول لك بعد 4 اشهر صار السنة. عمي. عايل وياك انا عمي؟ لا لا تم. والله الخاطر server عرب B2 يعني. لا لا. لا انت تدري انا هنا بال server يعني شلون اقول لك؟ اي نعم. دائما اسوي تخفيضات. حلو حلو. قصدك بالمدينة. بالمدينة. صاحب معرض. صاحب معرض. يعني صاحب معرض، اكبر معرض بالشرق الاوسط السيرفراتيه العرب بيتويه. حلو؟ اي نعم. زين همين تفحط شي هاي لو ما بيها مجال. حجي هي هاي شنو انا اقول لك؟ جرب جرب هسه انت ليش؟ خل اربط الحزام زين. جرب جرب. ارحب ارحب ارحب، قلت لك الا خيال، دير بالك. ارحب ارحب. لا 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 وزنه وزنه. ايش عبالك لعد؟ هي تقولها بخلفيتها ترى. هي رزنه. الثقل كله بالخلفيه. 250. هيك اكو دقمه يمك اذا تدوسها تعبر ل 300، دوسها. هاي 306. ايه وصلت وصلت وصلت. اوه شوف 313 جابت. يعني مو حجي هذا وحش، هذا وحش. عبالك لعد. باع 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 باع، خلقه واخلاق، خلقه واخلاق وحنيه. اي والله عجبني. هاي والله سعره بي حجي. عبالك لعد، عبالك سعره بي، بس صرفيته بالبنزين. صرفيته بالبنزين؟ اي حجي الزلم تاكل على قد افعالها. اي هاي يعني هسه انت ماخذ سيارة ب3.25، قد 4.25. همك بنزين؟ منو قال لك بنزين هاي؟ هو غير بنزين. لا حجي لا، كريوسين مال الطيارة هاي. ايش عبالك؟ حجي سمين هذا، حجي سمين. ايش عباله؟ حجي سمين هذا حجي. رجعنا للمعرض حجي، ذولا ما ادري شو دا احسهم ما مرتاح لهم كلش. ارجع للمعرض نشوفهم سووا ما سووا. بس شنو رايك عليك الله؟ رهيب رهيب حجي رهيب. حجي انت الصوت منين يطلع؟ انا مسوي منظور اول، شو ما دا اشوفك يطلع صوت. شنو ما جاي يطلع صوت؟ لا هيان هالكمامه طالعه. اي صح صح. شو السالفة؟ حلو حلو. اقول لك حجي ترى من مميزاتها يعني الجام ضد الرصاص full يعني. لا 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 صدق والله. اطبق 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 اطبق. حبيت حبيت. اطبق لي. يلا نطبق نطبق. اها. واني لازم يعني الثقة عندي بالعمل يعني full، لازم لازم ضروري. يلا يلا. والله بشنو اصلخك؟ راح اصلخك باخف سلاح، باقوى سلاح. لا لا. اصبر لي بس. يلا ما اخاف ما دام على ضمانتك السيارة. لا بضمانتي يعني، واسال علي اسال علي مو هيك. باو يلا استعد حج استعد. يا الله يا الله ما تخاف، مو عبالك هاي، لا تخاف يا. شوف شوف ضد الرصاص. باو الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول الله. اسجك حجي اسجك، ابقى اسجك. اطفر. هاي شنو هاي؟ غشني ابو كامل والله. قال لي ضد الرصاص. يلا منيته شو تسوي؟ الحمد لله والشكر، الحمد لله. نرجع للمعرض نشوف الولاد ايش يسوون ما يسوون.